ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا رب العالمين أن تتركنا فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزرع والنخل أتلها حاثم وتنيتون من جبال بيوتا فرحين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المستخدمين ما أنت إلا بشر مثل فاتي بآيات إن كنتم من الصادقين قالوا هذا ناقة لها سرب ولهم سرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فأخذتهم عذابا يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخاهم لوط ألا تتقون إني لكم رسولا أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجري إن أجري إلى رب العالمين أتأتون الذكرن من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوما عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لا تكونن من المخرجين قالوا إني لآمالكم من القالين ربنا اجعل أهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا جوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين ومطرنا عليه مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيبا ألا تتقون إني لكم رسول أمين واتقوا الله وأطيعون وما أسألكم من أجري إن أجري إلى رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخاسرين وزينوا بالقسط المستقيم ولا تبعثوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسخرين وما أنت إلا بشر مثلنا وما أن ظنك لمن كذبين فأسقط علينا كسافا من السماء إن كنا من الصادقين قالوا ربي أعلم بما تعملون فكذبوا فأخذهم عذاب يوم ذلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين
نزل بهم الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسانا عربيا مبينا وإنه لفي زبور الأولين أولم يكونوا لهم آيات يعلمون ألا الماء بني إسرائيل ولو أنزلناه على باد أجمعين فأغفروا عليه ما كان به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن منعهم سنين ثم جعلنا ما كان يدعون ما أغنى عنهم وما كان يمتعون وما لكنا من قرية إلا لا منذرون ذكرا وما كنا ظالمون وما يتنزل به الشيطان وما أنبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السماء لموعودون فلا تدعوا مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عاصرة لا أقرب وإبدأ جناحك لمن تبع من المؤمنين وإن شيك فقل إني بريء مما تعملون وتوكلوا على العزيز الرحيم الذي يرون حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل ننبئكم على من تنزل الشيطان تنزل على كل عبد عصيم يلغى السماء وأكثرهم كذب وأصروا يتبعهم الغاوون ألم تروا أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات واذكروا الله كثيرا وتنصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم.